صباح الخير، انا مس دميانه، مدرسه الرياضيات 1A. النهارده ان شاء الله هناخد درس جديد. الدرس بتاعنا النهارده اسمه الدرس 96 و97. يبقى ده الدرس بتاعنا النهارده. الدرس الكام يا حلوين؟ الدرس 96 والدرس 97. تمام، هو ايه الهدف من الدرس بتاعنا النهارده؟ الهدف من الدرس بتاعنا النهارده ان احنا هنقسم الاشكال الى اجزاء متساويه. يعني مثلا احنا شايفين ايه قدامنا دلوقتي؟ شايفين يا مس عباره عن 4 دوائر، الدوائر فاضيه. طيب الدوائر الفاضيه دي انا لو جبت المسطره، تمام خليكم معايا ركزوا، ورحت قسمتها كده، مسكت المسطره ورحت قسمت الدايره دي كده يا مس، تمام قسمتها كام ربع؟ كده ربع، 1 2 3 4. يبقى قسمتها الى ايه؟ 4 اجزاء متساويه. طب انا بقى لو عملت كده، ظللت الجزء ده بس، تمام، ده معناه ايه؟ ده يا سنه اولى الجزء المظلل ده بيمثل ايه؟ ربع الدايره. يبقى الجزء المظلل ده بنسميه ايه؟ ربع. بنسميه ربع الدايره. مش الدايره فيها كام؟ فيها 4 ارباع، ده ربع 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 ربع، بس احنا ظللنا مين؟ ظللنا جزء واحد بس، فالجزء الواحد ده سميناه ايه؟ ربع الدايره. تمام، عندنا الدايره. طب لو قسمناها كده كده ايه؟ نصين، ادي نص ادي 2، يبقى كده قسمناها ايه؟ نصين. طب انا لو ظللت الجزء ده بس، تمام، يبقى ده اسمه ايه؟ نصف. يبقى لو ظللت جزء واحد بس يبقى ده اسمه ايه؟ النصف. طب نكمل. لو انا مثلا ادي الدايره، واشوفكم شاطرين مركزين ولا نايمين يا سنه اولى، ادي قسمتها كده ورحت عملت ايه بقى؟ ظللت الجزء ده، احنا قلنا كده يبقى ربع. طب وده ربع يا مس؟ طب وده ربع يا مس؟ طب احنا ظللنا كام ربع؟ 1 2 3. يبقى ظللنا كام ربع يا سنه اولى؟ برافو عليكم، 3 ارباع. يبقى بنقول ايه؟ 3 ارباع. يبقى ظللنا كام؟ 3 ارباع. تمام، طب هنا نعملها تاني. لو جيت قسمتها تاني الدايره بتاعتنا كده وكده، تمام، ورحت ظللت هنا وهنا وهنا وهنا، يبقى اسمها ايه؟ ربع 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 ربع. قولي 4 ارباع، ال4 ارباع بيمثل ايه؟ 1 صحيح. يبقى الواحد الصحيح ده بنقول عليها ايه بقى؟ هنقول دي 1 صحيح، لا هنقول دايره كامله. يبقى دي اسمها ايه دي يا سنه اولى؟ اسمها دائره كامله. تمام، يبقى دي اول حاجه في تقسيم الاشكال. عرفنا ان احنا الحاجه عندنا قسمناها متساويه، لما ظللنا اول حاجه دي كانت 4 ارباع، فلما ظللنا ده بس يبقى ده اسمه ربع. طب هنا قسمناها كام؟ قسمناها نصين بس يا مس، فلما ظللنا نص فبيبقى ده اسمه نص، وهنا هكذا 3 ارباع، وهنا ايه؟ لما ظللناها كلها قلنا عليها الدايره دي ايه؟ دايره كامله. طب ده هنعمله على ايه كمان؟ قال لي يا مس ممكن نعمله على مين؟ نعمله على المستطيل. طيب المستطيل بتاعنا اهو، ادي شكل المستطيل بتاعنا. قلنا ان كل ضلعين متقابلين متساويين، والمستطيل فيه كام ضلع؟ فيه 4 اضلاع. تمام، طيب المستطيل ده زي الدايره، هجيب المسطره واروح اقسم كده، اهو نقط واهو نقط، ده المستطيل. تمام، المستطيل ده يا مس انا رحت قسمت كده، ظللت الجزء ده بس، ايه ده؟ انا قسمت المستطيل كام؟ 4 ارباع. تمام، زي الدايره بالظبط ما اختلفش. يبقى ظللت ده بس، يبقى ظللت كام واحد فيه؟ ظللت ربع واحد بس، يبقى ده اسمه ايه؟ ربع. برافو، شاطرين يا سنه اولى. طب تيجي نرسم مستطيل تاني، ادي مثلا ادي المستطيل تاني، تمام ادي المستطيل. المستطيل ده بقى قسمناه ازاي؟ نفس ما عملنا المره اللي فاتت كده، قسمناه ايه؟ نصين. قسمناه ايه؟ نصين. طب نظلل الجزء ده، اسمه ايه الجزء ده؟ اسمه نصف. برافو شاطرين، ايوه كده يا سنه اولى، ركزوا معايا. نرسم مستطيل تاني. طب احنا خلاص فهمنا الفكره ان احنا بنقسم الاشكال بتاعتنا الى اجزاء ايه؟ متساويه، وعرفنا ان المستطيل بتاعنا اهو كل ضلعين متقابلين متساويين، وقلنا المستطيل لو عملناه كده يبقى اسمه ايه؟ نص. تمام، طب لو عملنا كده تاني يبقى قسمناه نصين. طب نصين ونصين يبقى ايه؟ 4 ارباع. طب انا المره دي بقى هظلل الجزء ده، وهظلل الجزء ده، وهظلل الجزء ده، يبقى ظللت كام ربع فيه؟ تعال نعد، 1 2 3. يبقى اسمه ايه ده يا مس؟ اسمه 3 ارباع. يبقى ده اسمه ايه؟ 3 ارباع.
تمام، ممكن نكتبها بالعربي ممكن نكتبها بالحساب مفيش مشكلة. طيب المستطيل جيت بعد كده قلت انا بقى هظلل ايه؟ هظلل كل حاجة فيه موجودة. طب انا قسمته قد ايه؟ التقسيمة بتاعته مهمة طبعا. ادي المستطيل لما جيت قسمته قسمته 4/4، قال ده انا هظلل هنا وهنا وهنا وهنا، يبقى ده ربع، 1 2 3 4، وقلنا ان الاربع تربع بيبقى عباره عن حاجه ده كامله. طب انا هقول ايه دايره كامله؟ لا، هنقول عليه مستطيل كامل. يبقى ده اسمه ايه؟ مستطيل كامل. ده كان الهدف من الدرس بتاعنا النهارده، ان احنا نعرف التقسيم الاشكال بتاعتنا الى ايه؟ الى ربع، الى نص، الى 3/4، الى مستطيل كامل. طب هديكم حاجه نحلها مع بعض دلوقتي. بصوا معايا في الكتاب ده، انا عندي النشاط ده، دي ايه؟ دايره. كم جزء متظلل فيها؟ برافو، جزء واحد بس. طب هي متقسمه كام؟ 4/4. طب هو هنا كام المتظلل؟ ربع واحد، يبقى هنختار ايه؟ ربع. تمام. طيب الدايره الثانيه كام واحد متظلل؟ يلي ربع وربع يمس. طب ربع وربع يبقى ادوني ايه؟ ادوني نص، يبقى دي يبقى الدايره الثانيه هتبقى نص. برافو. طب نشوف ده اسمه ايه؟ ده دايره برضو؟ لا يا مس، ده اسمه مستطيل. طب المستطيل ده مين اللي متظلل فيه؟ كم جزء متظلل فيه؟ هو متقسم اهو 4/4. كم ربع متظلل؟ قال لي هو ربع واحد بس، يبقى الجزء المتظلل ايه؟ ربع. طب تعالوا نشوف، نرجع تاني للدايره. الدايره فين المتظلل؟ ادي ربع، ادي 2، ادي 3، يبقى عندنا اسمه ايه؟ 3/4 اهو، 3/4. تمام. هنا بقى المستطيل ملاحظين ايه معايا؟ ملاحظين ان كل يمس ايه؟ متظلل. طب كل متظلل يبقى عباره عن ايه؟ 3/4 ولا ربع ولا ربعين؟ ممكن يبقى ايه؟ لا يا مس، هيبقى مستطيل كامل اللي هو ايه؟ واحد. صحيح. ده كان الهدف من الدرس بتاعنا النهاردة، يا رب تكون المعلومة وصلت، واتمنى ليكم التوفيق، ونحل في البوكلت على الدرسين 76 و 97 و 97، واتمنى ليكم التوفيق وشكراً.